عسلامة ومرحبا بكم سور ماشين هات الدبر. اليوم باش نعملو كريب محشية على مكسيكان. للصوص الحشو فينالمون اللي باش نحطوه مكسيكان باش نستعملو مايس، فلفل مقصوص دي كوب، فلفل عملت قرن حلو وقرن حار، وطماطم مقصوصة دي كوب زاده. هذايا بصل زاده كيف باش نقليهم كلهم في شوية زيت باش نحطهم بشوية تابل وفلفل اكحل وشوية ملح. هذوما اللي باش نعملوهم في وسط الكريب، باش نعملوهم حشو. باش نزيدو معاهم الطن، وعندنا جبن موتزاريلا مرحي، وجبن سلايس باش نحطوه في وسط كعبة الكريب، وهذايا صوص بيشاميل باش نسقيو بها من فوق. باهي. باهي، اول حاجه باش نعملوها باش ناخذوا القلايه نتاعنا، باش نحطوا فيها البصل، باش نقليهم كلهم في شويه زيت، والفلفل والطماطم كلهم باش نحطهم فوق بعضهم. هذوما دي زانغريديون 4 بيرسون 4 كريب. باهي، كعبة طماطم وشطرحوا كما يسخريتنا، باش نحطوا عليهم شويه زيت ونحطوهم يتقلاو، زيت زيتونه، ونحطوهم يتقلاو فوق الغاز لين يذبلوا شويه. كيما تشوفوا حطيناهم كلهم في وسط القلايه، حطينا فوقهم شويه تابل وشويه ملح، ونجمو نحطوا في وسطهم كركم اللي يحب كركم. بون الكركم ديما باهي في لي بلا الكل. ونجمو نحطوا في وسطهم زيدا نزيدوا عليهم شويه كمون. بون الكمون للي يحب، خاطر فينالمون لي بلا مكسيكان يستعملوا فيهم دي غو اسي برونونسي. باهي كيما تشوفوا تويكا خدينا الريسيبيون اللي باش نحطوا فيه لي كريب في الفرن المحشيين. هذيا اللي حضرناها هاكا ذبله مليح، البصل والطماطم والمايس والفلفل، ومفوحين بالتابل وشويه كركم باهي وملح بيان سور فلفل اكحل. هذايا الطن اللي باش نحشيوه زيدا في الكريب، وهذايا صوص بيشاميل اللي باش نحطها من الفوق، ولي فروماج اللي باش نغطيو بيهم. تويكا باش نوريكم كيفاش اندغيس. ناخذ ورقه الكريب نحطو في وسطها شويه من الحشو اللي حضرناه وشويه طن، وفوقها ورقه سلايس، وبعديك نفورموها على فورم دو كاري ونحطوها في وسط الريسيبيون تاعنا. كيف ما تشوفوا ديما في وسط الكريب نحطو، وديما في شكل كاري باش من بعديك نرجعوا عليها الوراق باش نلقاو بلاصه وين نحطوها في وسط المول نتاعنا. باش نحطو شويه طن من فوق. كيف ما تنجموا تراو حطينا الطن جوست فوق البريباراسيون، وحطينا شويه جبن. توا باش نلفوها. ها هما لي زيتاب اكزاكتومون كيفاش باش نلفوها. نقسموها على نرجعوا الطرف الاول والطرف الثاني، ونرجعوا الطرف الثالث، نرجعوا الطرف الرابع. بون بيد وحده سي تري ديفيسيل. هاني نسيلش نوريكم كيفاش بالضبط. هاكا رديناها سو فورم دو كاري. توا نحطوها في وسط الريسيبيون تاعنا، وباش نكملوا لي 3 كريب الاخرين باش نعملوهم نفس الحاجه، باش يبداو 4 هاكا، وباش نحطو فوقهم صوص بيشاميل من بعد. كملنا دريسينا لي 4 كريب نتاعنا. توا باش نحطو فوقهم صوص بيشاميل ونزينوهم بالفرماج من فوق، ونحطهم في الفور 15 مينوت. غطينيهم كومبليتمون بالصوص بيشاميل. اللي يحب يعرف الغوسيت تاع الصوص بيشاميل كيفاش انا الطريقه اللي نستعملها، عملتها ديجا في الكريب، اللازاني بالكريب، حطيت لا غوسيت اون ديتاي. باهي توا باش نغطيوهم بالجبن. كملنا غطيناها بالفرماج. الفرماج استعملت الموتزاريلا عربي، تنجموا تحطوا بيان سور غروير ولا جبن احمر ولا اي نوع تاع فرماج اللي تحبوه. بون الغوسيت لما حاله كونسيستونت شويه، معناها انا نستعملها ساعات عشي اون طونك عشي. نبدا محضره ديجا دي كريب من قبل. بون لي كريب يقعدوا ماكسيموم نهارين، مش واحد باش يحضر برشا زياده. نحطهم في الفريجيدير بيان سور بور لي كونسيرفي، ونستعملهم كو سوا فطور صباح ولا لازانيا، والا هذيا برينسيبالمون ديما نعملها خاطر بنينه وتعجبني. ماهيش خفيفه ياسر الحق خاطر الصوص بيشاميل كوميم كونسيستونت، والفرماج زاده. ماهيش هيلثي فود نتاع ريجيم، اما بنينه.